الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. حضرات الأساتذة وأعضاء هيئة التدريس والطلاب الأعزاء وإخواننا في دروب العلم والمنهج والمسلك، إنني فرح جدا منذ أن دخلت في القاعة ورأيت اليوم هذا مشهدا عجيبا، فإن القاعة كانت مليئة بأناس بل هي مبتزة بكم، والحمد لله على ذلك وشكرا لكم على قدومكم وحضوركم. بمناسبة هذه المحاضرة القيمة، إن المحاضرات يا إخوان والأوراق التي تقدم في الندوات والكلمات التي تقال في المؤتمرات لها قيمة كبيرة جدا، لأن الإنسان في وقت قليل يأتي بكلمات جامعة شاملة موجزة، ولكنها بليغة وبالغة وآخذة في مجامع القلوب. إن هذه المحاضرة القيمة التي تمتعتم بسماعها أرجو منكم أن تسيروا في دروب اللغة العربية في ضوئها واستفيدوا منها. ودائما أقول وسأقول لكم ما دمت أكون في هذه الدار، لا بد أن تغتنموا مثل هذه الفرص، وإنها غنيمة باردة، كما قال الله سبحانه وتعالى: وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. إن الإنسان لظلوم كفار. كل من قال ظلوم على نفسه، ظلوم على أسرته، ظلوم على أمته، ظلوم على بلاده ووطنه، وكل منا كفار لا يشكر الله سبحانه وتعالى كما يليق. والحق لا يمكن أن يؤدي أحد منا شكر الله سبحانه وتعالى كما يحق، ومع ذلك نحن كلهم مطالبون بأن نقدم الشكر إلى الله سبحانه وتعالى. إن برنامج اليوم تخلب قلوبنا وتؤثر في نفوسنا، لما جعل هذا البرنامج شيقا، كما جعلها ثقافيا وعلميا وموضوعيا في إلقاء الكلمات. وإن إخوتنا قدموا إلى فضيلة المحاضر أسئلة، هذه الأسئلة كذلك تشيق فينا
ونرى آمالا وتطلعات إلى المستقبل. في ضمن هذه الأسئلة ذكرنا بعض الوقائع. كان أستاذا من أساتذة دار العلوم، وكان أستاذا لي في الأدب العربي، فسأل مرة شيخنا سماحة الشيخ أبي الحسن الندوي، سأله: يا شيخ، أنت تكتب بالعربية وبالأردية سواء، فكيف تفكر أنت؟ هل تفكر بالأردية أو تفكر بالعربية؟ فقال الشيخ: حينما أكتب بالعربية فأنا أتفكر بالعربية، وحينما أكتب بالأردية فأتفكر بالأردية. وهذا هو الجواب الصحيح. لا يتفكر الإنسان، بل يتفكر دائما خلال أن يتم موضوعه في الكتابة أو في البحث. لا بد أن يتفكر ويتفكر، فإن التفكير وإن التدبر دائما يأتي بمعاني جديدة رائعة جميلة. وورد هناك بعض الأسئلة ما يتعلق بالأدب. لا بد أن تهتموا أولا باللغة يا إخوان، فإننا نقول في الفصول الدراسية: اللغة العربية أو لغة أمه أو أي لغة من لغات العالم ينطق بها الإنسان، فاللغة هي ضرورة له حتمية، لأن اللغة يعبر الإنسان بها عن أحاسيس قلبه. ولكن الأدب ليس حاجة كل إنسان، لا أبدا. الأدب ليس حاجة كل إنسان. من يحس بأن الله رزقه جمال الأدب وحس الجمال، فعليه أن يميل إلى الأدب. إن الطعام، تناول الطعام حاجة كل حي، حاجة كل إنسان، ولكن الطعام الغالي، الوجبات الغالية ليست حاجة كل إنسان، ليس حاجة كل فقير. الوجبات الغالية الثمينة هي ربما تكون حاجة الأغنياء المترفين المتنعمين، ولكن ليس حاجة الفقراء والمساكين. كذلك الأدب ليس حاجة كل إنسان. من يجد الرغبة والذوق إلى الأدب فعليه أن يتعلم الأدب، وإلا يكتفي باللغة، فإن اللغة حاجتنا، اللغة العربية هي حاجتنا، لأن اللغة ديننا، لأنها لغة ديننا ولغة نبينا ولغة قرآننا ولغة منهجنا الإسلامي، ولا بد أن نتعمق ونتدبر فيها ونتقن فيها. المهارة يا إخوان في أي لغة من لغات العالم لا تأتي في يوم من الأيام، ولا في شهور أو بضعة شهور، وإنما تحتاج الحياة كلها. وقبل أن تكون من المهارة على اللغة لا بد أن تروا إلى من تقرأهم. ما هي الاختيارات لمطالعتك ودراستك؟ ماذا تقرأ أنت؟ لو كنت تأخذ المصادر الأولية، الأدباء في الصف الأول، البلغاء والخطباء في الصف الأول،
وتنصبغ طبيعتك وينصبغ ذوقك بأذواقه وتستطيع أن تكتب مثل ما كتبوا. ولكن لو تلتقط كتبا من اليمين ومن الشمال تكتفي على الجرائد على الصحافة، فلغة الجرائد والصحافة ليست ما بقيت عالية، ما بقيت لغاتها أدبية، لغاتها سامية، ما لابد أن تراجع إلى كتب الأولين وإلى كتب المتأخرين كذلك، ولكن لابد أن يكون رجل من الأدباء يوثق عليه. فالمران والدربة والمداومة على العمل ولو كان قليلا هذا سيصل بك إلى الأماكن العالية، سيصل بك إلى رفعة السماء في أي موضوع تريد أن تبذل جهودك. وأشكركم على حضوركم مرة ثانية، وأشكر هؤلاء الأساتذة الذين أشرفوا على هذا البرنامج اليوم وجعلوها شيقا لكم ولنا كذلك، فأشكرهم وأشكركم مرة ثانية، وأكتفي بهذا القدر، وأرجو منكم أن تجعلوا في جلساتكم القادمة أن يكون حضوركم في جلساتكم القادمة مثل ما نرى اليوم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.